هيا توا باش تعطيوني رايكم يا جماعة. شوفوا لي ملا كعيبة olivier، شوف شوف شوفوا ال détails، شوفوا كعيبات الزيتون نغزروس تفتق اتفتق باش تنطق. شوفوا les feuilles ك double face، côté فاتح و côté غامقة، on dirait زيتونة حقيقية. شوفوا كعيبات الزيتون ما شاء الله، محليها محليها تفتق. شوفوا ال branches، شوفوا امان magnifique. استنى، فما côté نحب نوريهولكم. اغزروا اغزروا، مش تقولوا زيتونة حقيقية هكا رسمين عليها. شوفوا les détails هذيا متاع l'huile d'olive. امان امان، الفازات الفازات كبيرة imposante، 1 متر 20. تخيلوا انتوما 1 متر 20 طول عبد، معناها كبيرة imposante. Pot céramique هكا couleur vert olive. شوف شوف.